السعودية على LBC الفضائية اللبنانية. طبعا لازم تعرف تروح فين. هو هذا. شوفي انا صدفة كانت معي، صدفة بنت حلال يعني. بلشت معي بمخرج، بلشت معي بمخرج، تعرفت عليه كذا كذا كذا، وصلني للي فوقه، تعرفت عليه من هون، من هون صدفة تعرفنا. صاحبي كان رايح يشتري ملابس. الشوكولا خلص. ايه مش لازم تاكل كثير، عندي شوكولا مظبط حالي. ها ايه لاحظت في كثير شوكولا هون، مش لازم تاكلهم. وقت القطعة كويسين. يلا الواحد اذا ما لقى شيء يلفها بخبزه ولا.